ولكن قبل هذا نترحموا، بما نتكلموا على المولوديه، نترحموا على اللاعب السابق لمولوديه الجزائر كوكو جومادي الذي غادرنا هذا الاسبوع، رحمه الله عليه، الله يرحمه ويوسع عليه. نشوفوه في هذه الصور، علي بن شيخ، الرجل عرفته انت عن قرب، توفي رحمه الله عليه هذا الاسبوع بعد مرض عضال، لاعب سابق توفى الابن تاعو في حادث مرور. هذه صورته لما كان لاعب في مولوديه الجزائر، اللي عنده البالون، اللي عنده الكره هو كوكو جومادي، معروف ابنه سفيان الجمادي. نعم، جوزنا احنا مقطع اللي كان علي بن شيخ وقف معاه في المحنة تاعو. اعطينا نسمعوا لهذا التصريح ثم او نترحموا عليه ونسمعوا لهذا التصريح اللي هو فخور دائما بحمل الوان فريق مولوديه الجزائر. Je suis très très fier. C'est pas donné, quoi. C'est pas. لعبت le grand مولوديا. كي نشوف ما عندي والو، ما عندي حتى حاجة. لعبت في المولوديا، يا لو كان ضربت دوره. Le grand مولوديا c'est pas donné n'importe qui. لعبت مع les grands joueurs، وهذيك الفرحة ديالي الكبيرة كاع كي تجي الجايزة هذا، يقول لك بلي هذاك، يقول لك بالصباح كان يلعب في المولوديه، زعما بالك بلي نولي حاجة واحدة اخرى. وراني نفهم حق تاع ربي اللي خدمتو عليا. الله يرحمه ويوسع عليه، كان رجل طيب علي بن شيخ، تعرفته عن قرب، ما حتى وما لعبتش معاه مباشرة، ولكن عرفته وقفت معاه في المحنة تاعو. خلينا من هذيك الوقف، هذيك بيني وبين مولاي، هذه خلينا منها. راجل لعب في المولوديا، يحب مولوديا، تعرف واش يغيدك الحال. شوف، جازو deux joueurs، هذا الله يرحمه ويجعله في الجنة ان شاء الله. عندكم 10 jours ولا وريتو فيصل قطوش. دركا وريتو هذه تاعو كي كان في الحياة. شفت كاش يتكلموا على المولوديه، الناس تحب تبكي. صح، عندهم هذيك. Parce que كنا عائلة، كنا une seule famille، بعمي ابراهيم وبلامان وبضريف وروح وروح رشيد ومارا وروح، كنا عائلة، c'était une famille. علاش ال club هذا يغيدنا بزاف، يغيدنا بالبزاف. الله يرحمه. رحمة الله على عمي كوكو جمادي، الله يرحمه، وإن شاء الله يبقى هذا النادي فخر للكثير من أنصار الفريق الذي يبقى يعتز دائما، الناس تعتز باللاعب في هذا النادي العريق الذي حمل راية الوطن منذ 1921. دموعك سي علي غالية علينا يا خويا، احنا والله على بالي بلي غايضاتك بزاف على واش صاري في مولودية الجزائر، وتفضل دائما عدم في المولودية وفي الكرة الجزائرية، حتى في الكرة الجزائرية. كي كنت نقول لك بلي كالخولي وكي انا كي مع عيطة ناس اليوم ما تنجم تدرب، ما تنجم دير حاجة، ما تنجم تخدم، ما تنجم دير والو. بقات obstacle غير كامرك.